حاجة اللي تفوكسي فيها making money، وتشوف le pourcentage شحال. ما كيهمناش شحال كتدخل، يعني le montant، non، قد ما كيهمك le pourcentage. مهم بزاف. كاين pourcentage ديال الارباح، كاين pourcentage الثاني ديال return customer rate. هادو جوج. اي business باش كيزيد لقدام عنده customer rate، ال return customer rate، يعني ال retention ديال customers، lifetime value ديالو. غير you just need numbers. يهمني شحال، مليار، 70 مليار، no، هذاك result، ولكن numbers هما اللي كيخليوك انك اي تزيد. Okay، so هذه اول حاجة كديرها في البال ديالك، okay؟ لان علاش numbers ديال return customer rate، يعني كتسمى ال retention وال lifetime value، حيت هادو كيدخلوا في واحد التوشيه اللي كتسمى compound effect. هو بالدارجة كيتسمى قانون التراكم ولا تاثير التراكم، بالعربية تاثير التراكم. اي business فيه هاد ال véhicule هادي، okay؟ Donc التراكم فيه خصو يكون كاين، ماشي انك كدير مجهود، يا هذاك internal، كاين شي حاجة external. Donc external راه هو هذاك، okay؟ Donc انت الا ما عندكش مثلا، نقولوا حنا هذاك ال compound، مازال كتلعب في الرمله، ماشي حتى في الرمله، ماشي في الموجه، راه في الرملة كاع، الموجه ماشيش ليها. So هذيك اول حاجة كديرها، وهذيك كتسمى كتخدم stratégique، لان هذوك هما الارقام اللي خصك تفوكسي عليهم، حيت هذوك هما التسارع ديالك، okay؟ حيت ما كاينش كنسكيلي، كاين كندير تسارع، يعني accelerating. Accélération ما عندهاش علاقة بال vitesse. تقدر تبدا ثقيل ولكن التسارع ديالك خفيف، تقدر تبدا خفيف، التسارع ديالك ثقيل، okay؟ So this is important. هادشي هذا مهم بزاف اللي كنعطي لك انا من هنا، وخاصك bien sûr تعلي على يدك، وما فيهاش كنحاول ولا نشوف بالي غنسى عليك، ما دير حتى وزه. اي حاجة فيها المحاولة هي بالعربية حاجة فاشله. اي حاجة خصك تحدد ال end هو الاول and start point وتسالي المرقه. كاينش سميتها كنحاول، I will try، no، I will try كتخلي les moyens حوايج واحدين اخرين، okay؟ Donc هادو نقط اساسيين، okay؟ كتسمى البداية والنهايه. في الاخر يا اذا غادي تزيد يا اما توقف، كيكونوا بجوج clair. هذه كتسمى décision واضحه، décision واضحه. ما كاينش بانني خصني ندير، خصني نوصل، no no no، décision واضحة يقدر يكون خصني نوقف، I have to stop، we need a full explanation علاش، يعني واحد التفسير علاش بالضبط. ما فيهاش كنحاول، ما فيهاش بالي، okay؟ جوج بيهم كيتسموا قرارات صحاح. حق كنحاول كتخليك دائما مدبدب، okay؟ عمرك ما تشوف شي حاجة زعما something is good، حيت automatically كتسمى not taking the responsibility. So هادشي اللي عطيها لك انا نقدر تحتاجو من بعد، يعني كيفاش غتشوف الامور ديالك. اما le reste ك opportunity ولا شي حاجة ولا بال resources، هادشي اللي كنعطيو حنا هنايا وهادشي هذا كامل، راه ما ترحمش بالعربيه، okay؟ يعني طحن، ما عندكش، there is nothing to lose، okay؟ Huge opportunity كاينه اللي خصها vraiment انها تموتيفيك، vraiment انا خصها تموتيفيك ديال بصح. هادشي اللي غادي نقول لك، ولكن قرار تكون واضح فيه مهم بزاف. كنحاول دائما كتخلي الواحد يتكل على شي حاجة external انها دير ليه، okay؟ كتكل، no، ما كاين حتى ضروري، اما كتوقف اما كتزيد.